السلام، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم في احوال جيده ان شاء الله. آه، اليوم البنات النهار الاول عندي في دايس رومي يعني في العربيه. كي قلت لكم راه فايقين الصباح بكري تقريبا، راه شي حنا الصباح بكري عندنا هي شي 8:30. ما راه مازال يعني راه الصباح بكري، راه 6 الصباح، اما غير 8:30 البنات. كي قلت لكم يعني فقنا باش نوجد الفطور، وهنا حطيت الكراسه هي باش شادي يلقى فين يجلس وحتى حنا نلقاو فين نجلسوا ونتمنظروا بالطبيعه. صافي البنات، نتوما معايا غادي نشارك معكم ان شاء الله النهار كامل، يعني كيفاش دوزت هذا النهار هذا وشنو وجدت الغدا. غادي نوجد معكم واحد الوصفه خفيفه ان شاء الله غير في الفران بالحوت، وانتم معايا. كي قلت لكم البنات يعني النهار زوين وقلنا نستغلوه. نفطروا على برا. انا دابا غادي نمشي البنات نوجد الفطور باش يكون واجد ان شاء الله، ونفطروا على برا ونستمتعوا بالطبيعه. واخا كاين واحد الجو بارد هذا الصباح هذا. كنتوما كتشوفوا هنا حطيت الكراسه فين غنخرج الطبيله ان شاء الله باش نحط الفطور. راه كتبان الضبابه، راه الجو بارد، ولكن واخا هكاك معليش يضربنا شويه ديال الهواء هذا الصباح هذا. خليكم معايا البنات. المهم انا دابا غنمشي ندخل نوجد الفطور ومن بعد نتلاقاو للغدا ان شاء الله. نتوما البنات انا من بعد ما ساليت الفطور كي قلت لكم يعني وحطيت كل حاجه بلاصتها. دابا غنشارك معكم الغدا. هذا اللي غادي ندير في الفران. هنا عندي الحوت، كيبقى لكم نتوما على حساب نوعيه الحوت اللي بغيتو. عندي هنا غير الميرلون مع بوحديتها يعني الفيلي ديالها. غادي نعمرها ان شاء الله بالرز ونوريكم كيفاش غادي ندير ليها، يعني شنو كنحتاج انا احتاجيت انا غير جوج على حساب يعني العدد الافراد العائله اللي عندك. عندي هنا شويه ديال الربيع كزبر ومعدنوس، عندي هنا شويه ديال الحامض قطعته طريفات صغار مع الزيتون، وشويه هنا جوج فصوص ديال الثوم. عندي كمون، ملحه ما نديرش بزاف لان دايره الملحه في الرز. انا غنوريكم. عندي كمون، ملحه، شويه ديال الخرقوم بلدي، شويه ديال سكنجبير، وشويه ديال التحميره ولا فلفله حمراء، وشويه ديال الحار السودانيه اولا يعني كلها واش كيقول ليها. وهنا البزار الابيض والبزار كحل. صافي نبداو دابا. نبدا معكم التخليطه هي الاولى. غادي ندير البنات هنا الربيع، ومن بعد نزيدو العطريه اللي ذكرت معكم. وهنا غادي ندير شويه البزار لان دايره السودانيه. كون ندير غير شويه ديال البزار كحل، شويه البزار بيض ماشي بزاف. وهنا البنات فلفله حمراء وفلفله صفراء على حساب الذوق ديالكم. بغيتو خضراء بغيتو طيشه تعمروها. يعني دابا هنا غادي نعمر بالرز. غنخلط البنات هادشي مزيان وغادي نضيف له شويه ديال الزيت باش ما ننساش. بغيتو ديروا عصير الحامض كديروه، كيبقى لكم نتوما الاختيار. نتوما معايا دقه ونوريكم شنو غندير. بعدو شويه على المرار طيبوا شي حاجه في الفران من الاحسن. انا ما غنديرش الحامض البنات، يعني بغيتو ديروا الحامض يعني الحامض عصير الحامض ولا هذا انا ما نديروش لان مقطعه ديجا الحامض هنا، ما بغيتش يجيني حامض بزاف. غنزيد الثوم اللي قلت لكم غير تقريبا جوج ريوسه ديال الثومه، يعني جوج فصوصات اللي صغيورين ديال الثومه، لان حكيت هادشي كامل ديروه يعني في طحنوا ديروه، يعني كيبقى لكم نتوما الاختيار. هانتوما البنات غادي نشد هذا الحوت، ومن الاحسن انني غادي نشرملو غير شويه تشرمل عاد نعمرو بالرز. هانتوما كي كتشوفوا انا شديت الحوت ها هو، شديتو شرملتو غير شويه باش ما يجينيش ما فيهش كاع. صافي ونشد عاوتاني الحوته الاخرى. كيجي زوين هكايا. الا بغيتو ديروا الكالامار كديروا كتعمروه حتى هو كيجي زوين. انا هذا اللي متوفر عندي داكشي علاش. صافي البنات هانتوما من بعد ما شرملتو كي قلت لكم دابا غنضيف الرز. نضيف بعدا هادشي اللي بقى ليا. الزيتون البنات مقطع داور هكايا عادي، وشي طريفه ديال الحامض. صافي غادي نضيف دابا الرز على حساب يعني الكميه. نتوما الرز انا سلقته من قبل، حسب الكميه اللي بغيتو نتوما.
نشوف انا واش هاد الكميه غتكفيني ولا لا. الا ما كانش نزيد. نصاوب نخلط هاد الشرموله مزيان هكا. كما كتشوفوا نزيد غير واحد جوج معالق برك، يعني تقريبا هنا تهز لي تقريبا ما كاملاش ربعه ديال الرز، كاملاش ربعه ديال الرز اللي استعملت. صافي. والحار كيبقى لكم البنات على حساب الاختيار ديالكم. بغيتوها تكون حاره كتزيدوا الحار، بغيتوها تكون حامضه بزاف كتزيدوا الحامض، يعني كيبقى لكم نتوما الاختيار في هادشي هذا. دابا البنات غادي نجيب الكحوت ديالي وغادي نعمرو بهذا الرز. هو الاول اول حاجه خص ضروري يكون عندي الكيغدون. حتى علاش باش نربط له منين نكون كنصايبو ما يتحلش. هانتوما نجيب الرز هكا نعمر فيه هكا وما يتحليش. بغيتو ديروا كروفيت معها، يعني كتزيدوا الكروفيت مع الرز، كيبقى لكم الحشوه كتبقى لكم نتوما الاختيار على حسابكم نتوما. هانتوما ما ديروش بزاف ديال الرز، عرفتي علاش؟ باش يلاق لكم تسدوا، يعني غير كديروا غير شويه وصافي، ماشي تسمعوا الرز صافي. نجيب الكيغدون بحال هكا ونبقى نسد باش ما يتحليش. هانتوما ندير غير شويه شويه، ماشي كي قلت لكم تكثروا الرز بزاف، لان الحشوه ما كتبغيش تكون كثيره باش ما يتحليكمش. صافي. هذا هانتوما دابا هاد البلاصه هادي راه تحليه من هنايا، غنعاود عاوتاني من جهه اخرى. هانتوما شتي منين سديت من هنا القدام تحليه من هنايا. نعاود ندخل شويه الرز هكا مزيان، داكشي اللي هبط ليا نعاود ندخلو ونسد عاود. ضروري ما تحكموه بالكيغدون بنات باش صافي. نبقى مستمره هكا حتى نكمل هاد الجوج هادو باش ما نطولش عليكم الفيديو البنات. صافي البنات، من بعد ما ساليت نتوما كي كتشوفوا التمر ديالهم غادي نديرهم باش نديرهم في الفران. نشد انا شويه ديال صوص طوماط اللي انا درت لها شويه ديال الزيت، وندير لها شويه ديال البزار والملحه صافي. البزار بيض شويه ديال البزار كحل والملحه، لا غير حيت هادشي كلشي غادي يطلق. هانتوما البنات شديت هادو عمرتهم. هانتوما البنات انا غير صوص طوماط درت ليها الملحه، لا درت ليها شويه ديال البزار بيض وشويه البزار كحل. دابا غنزيد لها غير شويه ديال الملحه لان ديجا كلشي مالح، ونزيد لها شويه ديال درت لها شويه ديال الماء على صوص طوماط عاديه ديال الحك. الملحه بحال بردات صافي. شويه ديال الملحه هكا. نزيد غير شويه ديال الزيت، انا ديجا درت الزيت ولكن ما درتش بزاف. زيد شويه ديال الزيت صافي. وهنا غادي نحط هادشي ديالي، غاديش نكثر العطريه لان ديجا كاينه العطريه هنايا، ونحط الحوت هكا، نحط الحوت الاخر هنايا صافي. ونحط هاد الفلفله اللي انا عمرت قبل نحطها حتى هي، واخا كبيره معليش. هذه مطيشه حتى هي معمره، وهذه فلفله صفرا حتى هي معمره صافي. وغادي نغطيهم بورق الطهي عاد الالومنيوم وندخلهم الفران. صافي البنات، من بعد ما تغدينا طلعنا نتمشاو شويه، شوفوا الطبيعه كي دايره. نتوما شادي كيحيد الورد. ديجا البنات انا راه مصوره معكم يعني هاد البلايص، لكن غير منين جيت دابا. شكرا ماما. شوف ولدي مسكين قال لي هاكي يلا راه الوريدات اللي جمعتي لي هادي راهم. ميرسي ماما. كيجمعوهم في الجيب. الجيب ولدي هذا تحل صافي. يلا راه
الطبيعه غزاله صراحه زوينه. الجو ديال الشتاء باين غادي يطيح الشتاء، كنا نتمشاو غير شويه بعدا. كرهت نطلع الفوق كي شحال هادي، ولكن الشتا غادي طيح، ما عندناش كي نديرو، نطلعوا الفوق. المهم تمنظروا غير من هنا. كنتمنى الفيديو البنات يعجبكم، وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم. خليكم معايا البنات، راه مازال فيديوهات وحدين اخرين غادي يجيو ان شاء الله، حتى هما غير اليوميات ديالي هنا في الدايه. يعني دوزت تقريبا واحد 3 ايام هنايا، كل مره غنسجل معكم شي فيديو ان شاء الله. وهذا هو النهار الاول ديالي كي قلت لكم، يعني هنايا في الدايه. واخا جينا شويه برد الحال، لكن معليش، المهم غير نفوجوا شويه ونبدلوا شويه الجو. يلا البنات خليتكم على خير، قلت لكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. وكنتمنى ديروا لي لايك للفيديو. الناس الجداد اللي اول مره كيشوفوا القناه انهم يديروا اشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلهم جديد ان شاء الله. السلام عليكم.